Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chers élèves, bonjour. On va continuer notre série de révision comment réussir son devoir en SVT en répondant à la question suivante. Comment comparer cette fois? Comment comparer? C'est-à-dire, qu'est-ce que ça veut dire la comparaison? ماذا نعني بالمقارنة؟ لا كومباريزون اللي هي المقارنه اش تعطينا ملي كنسمعوها اش يتبادر الاذهان ديالنا لي بوين كومون لا روسومبلونس يعني اوجه التشابه ولي بوين دو ديفيرونس اوجه الاختلاف دياولاش تاع واحد فاريابل entre deux ou plusieurs objets par exemple لا كومباريزون لا جينا نشوفو التعريف ديالها اش غادي نلقاو هو الوصف ديكرير un ou plusieurs variables entre deux ou plusieurs objets تنوصفوا واحد المتغير ولا بزاف تاع المتغيرات entre ما بين جوج الاشياء ولا جوج الاشخاص. مثلا نعطيكم ان اكزامبل لا كولور دي شوفو عندنا واحد 3 لي بيرسون جوج فيهم عندهم لي شوفو نوار واحد عنده لي شوفو بلوند يعني عندنا دو بيرسون لا قارناهم بيناتهم اللي عندهم لي شوفو نوار غادي نقولوا ils ont des points de ressemblance. Les points communs هو la couleur des cheveux اللي هي la couleur noire. Alors que les deux personnes ils ont un point de différence entre troisième personne اللي عنده la couleur qui est blonde. هنا كاين وجه تاع الاختلاف يعني في اللون صافي. ممكن يكون متغير واحد اللي ممكن يكونوا متغيرات بزاف مثلا اللون تاع الشعر واش اخر والطول القامه بحال هكا شي حاجه اللي ممكن تكون عند جوج الناس يا اما متشابهه يا اما مختلفه ولكن تتكون لا بوسيبيليتي اننا نقارنوها. ما يمكنش نقارنوا طول الشعر مع لون الشعر مع طول القامه لا نقارنوا لون الشعر عند بزاف تاع لي بيرسون وطول القامه عند بزاف تاع لي بيرسون ولكن باش نقارنوهم بجوج لا صافي. شنو هو لو جارغون نستعملو quels sont les mots qu'on utilise dans la comparaison? Voilà. On utilise beaucoup par rapport à, en comparaison avec, par contre, alors que. Ou les moyens de comparaison, moins que, plus que, inférieur que, égal, ou bien supérieur que. Ça fait هادو هما اللي تنستعملو بزاف. أكبر، أصغر، أكثر شي حاجة من، أقل شي حاجة من. صافي. غادي نشوفو هاد ليكزامبل اللي كاين في ليكزامان تاع 2016. Voilà la question. En utilisant le document 3, comparez l'endurance des élèves fumeurs à celle des élèves non fumeurs. هنا عندنا في الدوكيمون 3 غير ال VMA ياك يعني ناقصين شي معطيات. اش غادي نقول هما قالوا لنا بلا راه ال VMA الى اون ريلاسيون افيك l'endurance. l'endurance هي شده التحمل. قد ما كانت عندنا لا فيتيس ماكسيمال ايروبيك هاد VMA طالعه بزاف قد ما كانت عندنا لونديرونس طالعه بزاف. وهنا كما تشوفوا لا كيسيون ايلي سيباري اون دو. لا بروميير بارتي فيها هي utiliser دوكيمون 3 يعني خاصني تنقول اش عطانا الدوكيمون 3 عاد ندوز لا كومباريزون. Voilà la réponse. Chez les élèves non fumeurs, la VMA est d'environ 15,8 UA alors qu'il est de 14,5 UA chez les élèves fumeurs. هنا يلاه درت لوتيليزاسيون تاع الدوكيمون 3 عاد ممكن دابا ندوز للمقارنه. هنا هما هذه هي المقارنه اللي دايرين هما قالك دو لا فيبل انديرونس دي فيمور بارابور ا سيل دي نون فيمور. ممكن ما نكتبهاش بهذه الطريقه ممكن نكتبها بطرق اخرى نكتبوا دو لونديرونس دي فيمور اي انفيريور ا سيل دي نون فيمور ولا دو لونديرونس دي نون فيمور اي سوبيريور à celle des non-fumeurs. كلهم هادو ce sont des moyens de comparaison, ce sont des types de comparaison نحاولوا نستعملوهم وما نبقاوش نطيحوا في الركاكه ونقولوا شي حاجه اللي ما كايناش في الكومباريزون. الكومباريزون راه ساهله صافي. هنا عندنا غير متغير واحد غنشوفوا لو كان اللي غادي يكونوا عندنا فيه دو فاريابل حتى تما فين كاينين لي بوتي بروبليم. يلا فوالا بارفوا تعطيونا واحد الشكل تاع المقارنه اللي هو سبيسيفيك بحالاش تيعطيونا واحد
الكا اللي هو ريفيرونس، وتعطينا واحد الكا ريفيرونس يعني كا نورمال، حالة عادية اللي هي الريفيرونس، واحد الحالة اللي غير عادية وتقول قارن بيناتهم. مثلا تعطينا واحد الشخص اونتريني تيدير التمارين الرياضية، واحد الشخص ما تيديرهمش. في نظركم شكون هو الشخص اللي غادي ناخدو ريفيرونس؟ من طبيعة الحال اللي تيدير الرياضة، والشخص اللي غادي ناخدوه انورمال هو اللي ما تيديرش الرياضة. بحال مثلا لي فيمور لي نو فيمور. شكون هو الشخص العادي؟ هو النو فيمور. وشكون هو الشخص اللي ماشي عادي كانورمال؟ هو فيمور. صافي. ولا هنا تقول لك الشخص سليم، وهنا شخص مريض. صافي. يلا ديما في هاد المقارنات هادو تناخدو الشخص العادي كريفيرونس. مثلا الشخص اللي ما تيكميش والشخص اللي تيكميش غادي نقولو بارابور او نو فيمور. غادي نستعملو هنا on observe chez les fumeurs. Par rapport aux personnes entraînées, on observe chez les personnes non entraînées. صافي. وتنكتبو soit une diminution, soit une augmentation, soit une stabilité. غادي نشوفو ليكزامبل بحال هنا. عطانا واحد لا كيستيون en exploitant les données des documents 1 et 2. Voilà la suite de la question. حنا اش يهمنا هنا هو l'exploitation تاع دي دوني. اش غادي نقولو في نظركم؟ شوفوا معايا مزيان الله يرضي عليكم. عندنا هنايا comparaison entre personnes entraînées ou personnes non entraînées. هنا la même chose, personnes entraînées ou personnes non entraînées ou personnes entraînées. اش غادي نقولو في المقارنة؟ يلا على هاد الشكل هذا. هادشي راه ماشي هو اللي كاين، لا، غير انا تنسهل عليكم الامور باش ملي تعودوا تلقاو بحال هادشي كتعودوا تستعملوا هذا ساهل وبالزربه تقنوه. اما راه ممكن ديروا كومباريزون اخرى بشكل اخر، ماشي غير هاد الشكل هو اللي مفروض هو اللي كاين، غير هذا هو المستعمل بزاف. صافي. يلا اش غادي نقولوا بارابور على شكون هو هنا الريفيرونس؟ شوفوا معايا مزيان، هو البيرسون اونتريني، ولو كا انورمال هو بيرسون نو اونتريني. صافي. وغادي نشوفوا هادوك لي فاريابل. يلا شوفوا معايا هنا بارابور على لانديفيدو entraîné. On observe chez l'individu non entraîné اللي هو هذا اش. Regardez عندنا هنا دو فاريابل، عندنا الفوليوم توتال دي ميتوكوندري وعندنا لاكتيفيتي دي زونزيم ميتوكوندريال. بالنسبه للفوليوم توتال هنا كاينه 11 وهنا كاينه 5% وهنا كاينه 11%. اش غادي نقولوا une diminution du volume global des mitochondries هنا accompagné d'une réduction de l'activité enzymatique. علاش؟ حيت هنا l'activité enzymatique اللي امبورطونط وهنا اللي فيبل. هنا ما طاحتش لك هاد الريدكسيون في راسك، وهاد accompagné ما طاحتش لك في راسك. اش غتكتب؟ une diminution de volume global des mitochondries et de l'activité enzymatique mitochondriale. point. احسن ما درتي. صافي. ماشي بالضبط يطيحوا لنا كلمات زوينين بحال ريدكسيون ولا بحال باس عاد نكتبوهم، ممكن غير ديمينيسيون نقضي بها الغرض ونخلق بها السعاده. فهمتوا؟ عند ديمينيسيون راه قاضي الغرض. كنقولوا اون ديمينيسيون دو فوليوم جلوبال دي ميتوكوندري accompagnée d'une réduction de l'activité enzymatique mitochondriale. صافي. ولا كما قلت نقولوا une diminution de volume global des mitochondries et de l'activité enzymatique mitochondriale ونوض لايت. صافي. يلا واش اخر هنا لا ميم شوز عاوتاني عندنا بيرسون نو اونتريني و بيرسون اونتريني. اون بالنسبه لاش عندنا لا كونتيتي داسيد لاكتيك برودوي وعندنا لا كونسوماسيون دو اوكسيجين. ضروري تنقارن هنا هذا مع هذا وهذا مع هذا، الكونتيتي داسيد لاكتيك مع الكونتيتي داسيد لاكتيك، والكونسوماسيون تاع او 2 مع الكونسوماسيون تاع او 2. وياك تمشي تقارن ليا لا كونتيتي داسيد لاكتيك مع الكونسوماسيون دو 2. اتونسيون عاودني منك. اش غادي نقولوا هنا؟ اش عندنا بالنسبه للبيرسون نون اونتريني؟ une augmentation de la quantité d'acide lactique produit accompagnée d'une baisse de la consommation d'oxygène. هنا عاوتاني هاد بيس ما طاحش لك على راسك، هي accompagnée. اش غادي دير؟ une augmentation de la quantité de l'acide lactique produit et une diminution de la consommation de 2.
صافي الله يجعل البركه، انت معلم ومنك نتعلم انك كتبتي هادشي صافي. يلا الله يرضي عليك. باسو مانتونون واحد لا كومباريزون تاع تكون بزاف فيها افون اي ابخي. افون اي ابخي حتى هي عندها واحد الطريقه زوينه نجاوبوا بها. هنا قالك كومباري لي فاريابل انديكي dans le document 5 chez l'athlète avant et après l'entraînement dans la région de La Paz en Bolivie. هذا l'examen تاع 2019. المهم راه ماشي بالضبط يكون لا كومباريزون انتر دو بيرسون صافي ولا دو زوبجي، ممكن تكون كما قلت لكم افون اي ابخي. فوالا بالنسبه للافون ابخي تنستعملوا واحد ستيل اللي تا هو زوين. ديما تنقولوا تنجيو لهاد ابخي وتنبداو منها. ابخي سوا لانجيكسيون تاع واحد لا سبستانس، لانجيكسيون هو الحقن، سوا لونترينمون في واحد لا ريجيون، سوا شي حاجه اخرى. اش تنقولوا هادشي اللي بان لينا هنا تنقولوا اون اوبسيرف ولا اون سيت ولا اون رومارك اش soit une augmentation soit une diminution soit une stabilité. انا تنقول لكم غير هذاك الشيء السهل الله يرضي عليكم، ما تنبيش نصعب عليكم الامور. راه ممكن نديروا لا كومباريزون ماشي بحال الطريقه هذه، ممكن نديروها بطرق اخرى، غير هو تطبق الاسهل هي هذه اللي قلت لكم دابا صافي. يلا après l'entraînement dans la région de La Paz en Bolivie on observe اش عندنا في النومبر تاع globule rouge augmentation، وعندنا هنايا نومبر تاع الجلوبيل بلون هنا 7400 وهنا 8400 هي اوغمونطاسيون، وهنا الكونتيتي دي هيموغلوبين عندنا 13.5 وهنا 15.9، يعني كلهم دي زوغمونطاسيون. هذاك الشيء علاش غادي نعملوهم اوغمونطاسيون، غادي نقولوا اوغمونطاسيون وحده. on observe une augmentation de nombre des globules rouges des globules blancs et de la quantité d'hémoglobine. هذه هي اسهل مقارنه ممكن دير وتهني بها بالك صافي. ما كاينش عندنا غير لي كومباريزون تاع افون ابري، كاين واحد النوع اخر تاع الكومباريزون اللي هو كومباريزون دي شيما. تيقول لك كومباري باغ اكزومبل ايسي لي ميتوكوندري شي لي دو تيب دو ليفور. البروبليم هو بعض المرات تيقول كومباري لاسبي سيلولير كيدير الشكل تاع لا سيلول كيدير الشكل هاد لا سيلول، وحنا في اليونيتي 1 نقراو على لي ميتوكوندري وسيتوبلا والغليكوليز والسيكل دو كريبس، وتيجي شي واحد ولا شي وحده تيمشي تيكومباري ليهم الفاكيول، تيقول لهم هنا كاين الفاكيول هنا ما كايناش. واش هو داك الفاكيول؟ افينا هو غادي راه عاد حدك حتى لي ميتوكوندري صافي. هنا عطاكم لا كيسيون ديريكت كومباري لي ميتوكوندري شي لي دو تيب دو ليفور. اش ممكن نقارنوا عند لي ميتوكوندري هنا؟ روغارد باغ اكزومبل نبداو باول حاجه، هنا كاينين 5 وهنا كاينين 4، يعني كاين لو نومبر. عاد هنا كاين لا طاي، هنا كبار وهنا صغار، ومن بعد كاين هاد لي كريت شوفوا كي دايرين هنا وهنا كي دايرين، هنا بيان ديفلوبي وهنا ما باينينش. دونك لا كومباريزون غادي نركزوا فيها على لو نومبر لا تاي ولا فورم دي كريت. اش غادي نقولوا à partir du document 2 on remarque ou là on observe que les mitochondries des cellules G sont nombreuses de grande taille كبار avec des crêtes bien développées. هنا هادو اللي عندهم العكس تاع هادشي، علاش تنوتيليزيو هاد الكلمه الزوينه هادي اللي هي par contre. Par contre chez les cellules P elles sont moins nombreuses de petite taille avec des crêtes non développées. عمريتنا ما عندي باس، يعني هذاك الشيء لو سامبل ابسول لا سامبليسيتي تاع النار. ما نبقاش نبقى نكتب، وسيرتو اللي عنده شويه مع الفرونسي تيبقى يتفلسف هنا وتيبقى يعمر صفحه غير على اون كيستيون. لا نكتب السهل المفيد صافي. يلا باسون ا لو بليز امبورطون ا ايفيتي. ديما ا ايفيتي تركز على الله يرضي عليكم. بعد المرات بحال هاد لا كيستيون هادي اللي قال لك اون اكسبلواتون لي دوني دوكيمون 1 اي 2 تيمشيو شي ناس الله يهديهم اش يديروا تيكومباريو ليا الفوليوم تاع لي ميتوكوندري مع لاكتيفيتي انزيماتيك هذا مع هذا. تيقول لك هنا الي 11% وهنا الي 1%، وهنا تيقول لك الي 5% وهنا الي فيبل. ولا تيمشي تيقول لك en comparant la quantité d'acide lactique avec la consommation de O2. هادشي راه غير مسموح به ولا يقبله العقل. كيفاش انت بتقارن لي شي حاجه مع مثلا انت تمشي تقارن لي الطول مع لون البشره؟ لا صاحبي لا لا، تنقارن سكي كومبارابل، اون كومبار سكي كومبارابل، ما نمشيش نكومباري شي حاجه اللي لا علاقه صافي.
تنمشي تنقارن هذاك الشيء اللي بوسيبل نقارنو، اما شي حاجه اللي ماشي بوسيبل نقارنها راه امبوسيبل نكتبها. وما نبقاوش نطيحو في هذا الفخ هذا اللي ساهل تنمشيو تنوقعو راسنا فيه. هذا سكون نابيل كومباري لانكومبارابل، يعني مقارنه الاشياء التي لا يمكن مقارنتها. صافي، تنتمنى ان شاء الله هادشي يفيدكم، وغادي ندوزو ليكسبليكاسيون.